السلام عليكم حبابين وعزان مش جام مليح تمنى غتيرين مرة بخير وعلى خير. باش نتحية قرانتي مرة المتتبعين المتتبعات برا ذا مهنا صوم قران مزيان حموات التوحد والطحبغ زقودني كاين غادي يدفن جديد تحرميني كاين غادي يشترك جديد نقرا مرحبا بكم. وان شاء الله اتفهم كاين مرة من تحتاجها ان شاء الله وتستافد ما كاين غير كني ايش فيديو جديد نهار كذا كما انت كذا تزانت الجديد. مرة خريف شاس كل 4 شاس 9 ليس promotion مرة 12000 سريت 18 17 قيمة حمام وهات أغلبية ولا شي قصة تخفيض. شفتني ديزان شحال شفت بصحتها هكاك. إلا كنت هنا يعني قيمة سنت الكمية وها طيف ديسنت ويطاس وسنت الألوان يجانا سنت برومو لكن خلاص ما شاء الله qualité توب ذا وضع. شفتني ديزان شحال شفت الصحة. وبصراحة شو 4 الشورت 4 السواق لا 4 السواق يكمر على حساب موديلو طنج طيب الناس نتمر 4 بيسات يقاس نتمر promotion هنا هاوتي ناس نش وهنا خاص يسند حرامي زي الطرف النق ان شاء الله واستمر خاص وين نعاود جاني دوك كيف زرين ترخ الساعة ضماير دونتيل ندخل فينا في بيجامة هكا كنت جات زاخذة. داك الساور ها الروسة كاين سبوت بيوثنير الروس جدي ستة موديلات بنتو ياسر كفور ركتنا قمر ركتنا في حرابين قرفش تحدي خدمة ولا ركتنا سلا ودا غادي نعاود السراور اللي غادي دونتيل خاص بيس هنا خاص دونتيل خاص بيس نعاود نوضح نغني مثلا شفتو السراول من داخل بينا هنا خاطر العرض نتبع برا هنا تجلى ندخل تحت دوك الشورت نتاع بيجامة مثلا عاود. مهم شاركة ديك كنت المحل أمي كبر مرة من غاسنده. وبالنسبة سراتيني تقسان شو مشاني تنوزان عروض ندخل سراتيني قا كنت يسمعنا الزنقة غاص تنزايا موض الباك نواد بين وهر النص قد تقني هنا نهي تقن كرة ما تقن بروموسيون وبين شنو ثلاثة وطا ويمشي حمدك كنت غاض من غدا كاليتين قدام غادي يلعب غادي المقصد من اللعبة هي ثلاثة فينا. المهم ضوضة خاصنا نحوج ضوضة غنيتا هاكا كنت غاصبو كيني ثلاثة تفنجيرين تي مزيانين اللي كاين هاكا كنت نتوا كي تزر هاكا كنت مش تسنت خميتي رياضنت امي هاكا ثاني توا كي تزرين تعاود هذه تجستي تشني قاتل مش تسنت كنت نسنت شحال رقاغني جباي ثاني تنستيتشا كتوا شاركة داكي كنت الجديدة غاس ندير بيجامات براثينا النهارا يماكسيفان العباية نتداث إذا كنت جا فيديو صندوق الوصف أن المحل قيوس دي شارع شنو ذكي رزق معيوة رخيص مين وعزن قنوذ فولاد من غادا خدي السوق قيمتا كاين غتزان تعاود من تانيتا نبقى كنت دونتيلات ماشي الاثواب الا ما مويت بيستيدو خوت ولا نتقى الخريف خاصك انت تكنت بيستيدوث. المهم يطرحي كلشي قباني يطرحي كلشي المهم فنمت واك انتي واه يفارض ذي راح كلشي المهم ضيا تصم موديلو في ذانيتا كنت كنت انا شحال يفسوسني يسكولوري من الخريف شكوريش تنمي مينو ميتخساتك تبارك الله ذاني تموضيلو ثطاس غاديني ديني من يطرحني دفاينة في قفطاناني بستيدو المهم الى غوباف المهم. تبارك الله قديم موجود. كاين. غتجا الذوقي السنن. كاين ساتان دجاج ولا كاين ساتان كبير. حنجري تمزاني لا. المهم كشما تفننت زيغام. غالي 60 درهم على كل. كلشي style نس. هذيك. المهم تبارك الله خذاني تصنع حوايج تازع ديوا تلقى كيناس تحتيه تقول شي شم تحتيه تخسر ولا ما كيناس تواقف كيناس ليس شمرد باشند couleur orange. ساتان حتى هذيك. المهم تبارك الله داني تيتصنع حوايجي يعني تاواي شمرارة يمو وفيرو انزان تعاود. مرحبا بك واه. زواني تشحال. شكرا. مرحبا. الشيء خمس عندي زعما. خلينا نعرض لي بايت كلشي كلشي دور. شي توسك. شي تبريه. زعما تيجي شنو كيجا. كيف تري جوانيتا. يعني 17 لون كاسي زعما. المهم داني تيطس تبارك الله داني تنحوايج انت خاص ديكورا يما. زي أسولة عرضو مش شنو نتكلم عندك يسبوه روي. لا بحال هكا هذا. نرجع. مو بلون كاسي. لا في الصفر. لا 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 كورة غني ليموني اللي مفتوح. وراه غرجونا. لا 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 هذاك اللي وريتك مش الخضر وراه غني مفتوح بزاف. هذاك اللي وريتك ما عندكش شي. صحيح. ها هو لا ماشي هو ولكن المسلم بارد صافي ما كاينش. نديرو ابيض انا ما ندير والو. بارك الله وريتا ماشي تبري. شوف هذا ها هو هذا. هذا راه كنشدو من ميتو غتشدد واحد. ميمي ها هو. لا ودي شد. يمكن ما جيت بين شي كاميرا ولكن تبارك الله تبارك غير سميتو كيتوري. كاين ويخو ماشي اثنين خديت من عند خوك. 80 سنتيم. مقاصد وصول الصحابي عرفت هو اصلا خصني كولوري حقين. ما خدمتش. وتسارن تكين غيسمينو عزن ديال المحلة جدو جمعة غنشاركي في ذكي كنت لو كان سوتي كبير كا معروفة قد يثوح روست قبل غثوث تغزارين نتيزنو زانا مو يعرض معنا الكتان الدونتيل شنو مو. والصراحة ما شاء الله ثاني تتصل الاختيارات وثني غاس خير حنز الطرف النقا أكيد إن شاء الله خاص ثمن خاص. والمهم يسمينو عزن خو قيمة تكيدي لبي غيش نطلب نجي المتتبعة صراحة طاس لما تحت تعزي المحلة خصي يعني المحلات شنو وين يزنوزو مور حوايج تقليديين. بالضبط كنت ليني هني يا موريس نشا كولوريس. نبدا ثقاري قيد الجولة خل اكسسوارات بوكي غاس المناسبة أقام وجمع وتيفت شنو المحل الصراحة ما شاء الله يتصل الاختيارات زيرخي. قاموا في غيوي ثاني جديد صراحة ما شاء الله ذا وضع ثاني مختلفة خمين يتجندي السوق ومختلفة حتى خمين غاسن درني هني ثاني ثاني اجن حاجة جديد. ديما من نسيت برية ما لقيت قد فوتنيش. قالت بري قالت شاروفسكي. ثني بالنسبة ثني وتسنى ذمان متسامح. وي سوالو. بلدية نيشان كي سنت فورمات نتيني نوار. خاني شنانت. هكا موتش مثينا كاين سنت الخدمة ثنتيني الذهب، وصراحة ما شاء الله هني ويسيغن وزن ما يصغ الذهب نيغ يخص يدي بالدر الصراحة ثينا الشكل نسنت ضو الداقة غاس نعاود المحل نغني اشكال نغني عاد فينيسيون خدمة نسنت تشاب ام تغير الذهب كتاب كيتري مشللين الذهب نحاس مشلل الذهب. والمهم يسمينو عزن هكا كنت هالجديد عاود يحمير لينا عاود ضو الطايرة دينا صبحا. المهم اكسسوارات حلشقة معروفين غاس ندا يتصن الاختيارات سواء دي تحسو ماني غدا الاكسسوارات. المهم شي نقد سارة زي كنت بقى كنت عاود غاس دايرة التيجان اغلبية يعني كوافورات نقفاتي خاصني الساغنا مور حوايج نتسراثين. والمهم يسمينو عزن هكا كنت عاود المحل غا برا كمعروفين دانيتا غاس ندا يتصل المحلات نمشي المحل نسوار وجيبو قدي الشارع نروس قدي الزنقذ. المهم يسمينو عزن قيمة كيدي عاود. أرامي كمل خشرين ذي ولادي مونا في حرامين أطاس نت حرامين عاود زيد تاع الجولات ديال المحلات كاين تخفيضات كاع كوس نتي غرصوثنا هكا كنت يسمينو عزن وتيف نتشنو المحلة ما شاء الله ذي يتصل الاختيارات قد غزرين التكيدي عاود. وبدا يعمر بدا خاصني الاقبال وثاني غاسني طاح نزيد طرف النقا روح نتزرين صغين تنقرص نت بالصحة والراحة. وشكرا الطاس اختي كان كن. المهم يسمر خوكا يقعد الخريف ذميوزون كلا كي تضمو في سوسنت إذا غاستيني ذي جاشوروفسكي ذا ثيني سامبل ذا ثينا عاود ثينا قد جديتنا مودجا ثين واشينا يمو. المهم ذاني تيتصل الاختيارات يسمينو عزن يوبدر واخا الثمن يعني نعرف الكلام ولكن ما شاء الله يعني بود عزيز تسل كذا يوبدر ثني خصنا تصغ ناين ثلاثة ثمن مناسب. والمهم يسمينو عزن تكمل الشغرين وذاني تا صراحة وفي غيويدرن التل الجديد تغزرين تكذي نهارني تصنت حرامين وما يعجبني كلا كي تثنوني كي 5000 وسنتي تغاس غين تخاس نقرا كنت. شكرا على التصريح حرامين وبالصحة والراحة. والمهم قيمتها كذا غتعاود من ديوي. يجن تحية تمقرانتي مارا صحاب الخارج نغي عزن يديعك حنقرهم على سلامتكم والحمد لله تسيتي وتزام الوالدين وما تسارم ثموها مركني صار حرقي نهار يتصل المتتبعات نوزي الجالية يعني تفنتان غمون تصوات سكسنتانا غير بعض عقرنتان غادي الصوت نقرا كنت. شكرا يسمينو عزن تصنت حرامين وثفغ المحلات خنيفين وفي خنتيني السوار نتقان تسكنزرا فيديو ديال يوتيوب. شكرا يسمينو عزن اختي كان كنت وبالصحة والراحة. تسراتيني تغي الساغنت فين يشتحان صراحة المتتبعين وفي اخت الساغنتين وغاريش نشر ديال المحل نتفاين. المهم يويد خشى داك انتي تصور خصني تغار هيغ وفي غدانيش المتتبعات الساغ تفاين تسريث غاسور على انت تقو السنة غاسوتش ماذا يكمل ربي سرخا. وشكرا اختي كان يعني تحضوا مشانية كي كنتي نتشارك غاس الله يكمل بخير واش ميعاون سيد ربي ان شاء الله. والمهم هذه حرامين شقد كمل خشرين ودانيتا تشارك هذاك كنت الجديد شنو بدا قيمتها كيديا راك تسارة نتركنيت هكا كنت يسمينو عزن داني تشان حوايج انا دهانت كين كتا. المهم غاس ندثني الاثمنه يا اما 50 درهم يا اما 100 درهم والمحل قد سنن 8 ديوسه. والمهم خذ سير شو تستعرف داك المتتبعات ويفهم شات مزيغ. دابا يا البنات راني في واحد المحل كنت déjà شاركته معكم عنده الصنادل والسيكان ما بين 50 درهم و 100 درهم. اما المحل اللي شفتوه معايا ديال بيجامات راه جا في شارع جيش الملكية لاصق مع معيوه. اما المحل ديال الثوب راه جا في الشارع في سوق ولاد المون داخل في الشارع الوسط سميتو بوتيك بلال. والمهم يا البنات دابا خليكم معايا تساراو ونكتشفوا الجديد اللي كاين هنايا. شوفوا ما شاء الله كاين يعني الصباط بحال هادو ديال بحال هاد الوقت يعني راه جاي الصيف وجاي الصهد ما تقدروش تلبسوا شي حاجة اللي تكون سخونة في حيت الصهد. عجبوني هادو دايرين بحال البليغات كيف كتشوفوا وفيهم شي بحال الالوان. هادو دايرين يمكن 100 درهم هادو يعني هادو ينفعوك حتى في العيد مع شي كندوره هكا خفيفة ولا شي قفطان ولا عندهم عاوتاني شي مناسبة يقدروا يلبسوا بحال هادو حيت فيهم. يعني الالوان وحتى الثمن ديالهم مناسب. وبالنسبة للبنات اللي كيبغيو الفيديوهات بالعربية، غادي نحاول نحط لكم في القناة ديالي الثانية فيديوهات ان شاء الله بالعربية باش كاملين تفهموني. المهم يا البنات، انا كنحاول ندير مجهود كبير باش نقربكم اكثر على الجديد اللي كاين في السوق على حسب الاستطاعة ديالي. بزاف ديال البنات كيطلبوا مني جولات في بلايص ما كنمشيش تما، ولا ما عنديش، يعني نقدرش، ما كاينش الامكانيات ديالي نمشي تما. كنعتذر منهم بزاف وكنقول لهم انا غادي نحاول نلبي لكم الطلبات ديالكم، ولكن في الحدود ديال الامكانيات ديالي والبلايص اللي كنقدر نمشي عندهم. وكنشكر بزاف البنات اللي كيمشيو كيتيقوا فينا وكيمشيو للبلايص اللي كنشاركوها معكم. هاد البلاصة او هاد المحل كنتو déjà شفتوه معنا شحال من مرة، ولكن غادي نكرر نقول لكم localisation فين جا المحل بالنسبة للمتتبعات ديالي اللي دخلوا معنا جداد. المحل البنات كيتواجد في شارع جيش الملكي en face l'agence ديال انوي، و déjà شفتوه معنا وشحال من مرة كنشاركو معكم. وعندهم حتى بارغات كيف كتشوفوا في الالوان، كاين الابيض وكاين الكحل وكاين فيهم اللي فيهم الالوان، حيت كاين بزاف ديال البنات كيلبسوهم واخا كيكون الصيف. والمهم يا البنات، باقي كنشارك معكم الجديد اللي لقيته هنايا. كنتمنى هادشي اللي كنشاركو معكم يكون كيعجبكم، وكنشكركم بزاف على التعاليق ديالكم الزوينة وعلى التشجيع ديالكم. والمهم يا البنات، وصلنا للنهاية ديال la vidéo. كنتسنى تعليقاتكم وتشجيعاتكم بحال ديما، وهاني غادي نحاول نبقى نحط لكم فيديوهات ان شاء الله في القناة ديالي الثانية. الى لقيت التفاعل ديالكم والتشجيع ديالكم على الفيديوهات بالعربية، ان شاء الله غنبقى نحط لكم فيديو تقريبا يوميا باش تستافدوا معنا. واي بلاصة كنمشي ليها كنشاركها معكم بحال ديما، وغنبقى نحط فيديو حتى بالعربية باش تفهمونا كاملين ان شاء الله. والمهم دابا غادي نقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، ولكن ما تنساونيش حبابي حباباتي من مشاركة الفيديو مع احبابكم ومن التعليق ديالكم ومن ال like ديالكم، وشكرا بزاف، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله.